في مكة، في بيت من بيوت سادة قريش، ولدت امرأة ذات حسب ونسب اسمها أروى بنت حرب، أخت زعيم قريش أبي سفيان وزوجة أحد كبار رجالات مكة، عبد العزى ابن عبد المطلب الملقب بأبي لهب. كان بيتها بيتاً من الثراء والمكانة، لكنها اختارت أن تملأ قلبها بالحقد والكراهية حين أعلن النبي محمد صلى الله عليه وسلم دعوته إلى الإسلام. لم تكن كراهيتها له عادية، بل كانت عميقة متجذرة مليئة بالغضب الأعمى، لأنها رأت في دعوة النبي صلى الله عليه وسلم تهديداً لمكانتهم وانقلاباً على ما نشأوا عليه. حين نزل قوله تعالى: تبت يدا أبي لهب وتب، في ذم زوجها أبا لهب، شعرت بالإهانة، لكن الذم شملها هي أيضاً، فقد نزل فيها قوله تعالى: وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. كانت حمالة الحطب ليست فقط بمعناها الحرفي، بل أيضاً مجازاً، لأنها تحمل الأذى وتنقله وتوقد نار الفتنة في المجالس. كانت كل ليلة تجمع الشوك والحطب وتضعه أمام باب بيت النبي صلى الله عليه وسلم ليؤذى إذا خرج فجراً لصلاة أو دعوة. لم تكتف بذلك، بل كانت تمشي في الأسواق والطرقات تسب النبي وتغتابه وتنشر الإشاعات وتدعو نساء قريش إلى رفضه والاستهزاء به. وذات يوم حملت حجراً وذهبت إلى الكعبة لتضرب النبي صلى الله عليه وسلم، وهي تقول: قد هجانا محمد، وأنا أقول: مذمماً عصينا، وأمره أبينا، ودينه قلينا، أي كرهناه. وكان النبي صلى الله عليه وسلم آنذاك جالساً مع أبي بكر رضي الله عنه فلم تره. قال أبو بكر متعجباً: يا رسول الله، أما تراها؟ ما رأتك؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قد صرف الله بصرها عني. ماتت أم جميل على كفرها وعداوتها لله ورسوله، ولم تسلم، ولم تذكر بخير، بل أصبحت رمزاً للأذى والغيبة والكراهية.